صباح الخير يا حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. فانا قلت بقى ايه اطلع معاكم النهارده. طبعا جينا النهارده اجازه من المدرسه، فانا قلت ان نصبن، فقلت ايه نروق بقى مع بعضينا. يلا بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتدعمونا عشان انا محتاجه دعمكم. يلا بقى يا جنى شيلي السجاد. بصوا جنى دلوقتي بقى معاكم بتشيل السجاده اهي. وحشتوني يا حبايبي، انتوا احسن متابعين في الدنيا. بصوا معاكم بقى جنى بتشيل السجاده اهي زي انتوا شايفين. طبعا انتوا عارفين ان احنا ساكنين بقى في دور ارضي فبيلم تراب على طول. بصوا جنى بتلف السجاده معاكم اهي. يلا بقى ابعتوا لايك وابعتوا اشتراك لجنى. ما تنسوش بقى تبعتوا لها لايك وتبعتوا لها اشتراك وتدعموا. يلا بقى هاتيها يا جنى كده. شيلي بقى السجاده التانية. ازيك يا حبايبي، عاملين ايه؟ متنسوش بقى اللايك والاشتراك. يلا بقى معاكم جنى هي بتلم السجاده التانية. بصوا جنى بقى ايه قالت يا ماما النهارده اطلع اساعدك. واطلع اساعدك بقى النهارده يا ماما. شوفوا بقى، شوفوا بنت جنى الشاطره الاموره الزين بتعمل مع ماما. اما البنت بقى اللي نايمه تحت البطانيه دي كسوله. يلا بقى يا احنا متابعين في الدنيا بقى كده، تابعوني واعملوا بقى لايك واشتراك. ادي جنى كده لمت السجاده التانية اهي. وهاخدها دلوقتي اطلعها بره منها. بعد كده بقى هتكنس وتعمل. انا بقى النهارده اجازتي من المدرسه، فقلت بقى ايه اساعد ماما. إيه بصوا معاها دلوقتي. بصوا زي ما انتوا شايفين اهو جنى كده بقى هي هتكنس. شوفوا بقى كنسها كده حلوه. لا بصوا عندنا الجو هوا الزين. شايفين الجو طالع هوا من الشباك النهارده الزين. عندنا شتا بقى، احنا عندنا كده عندنا الدنيا شتا بقى. يلا كنسي كويس بقى يا جنى، وريهم كده كنيسك عشان يقولوا على بنت جنى شاطره ولا لا، بتعرف تكنس كويس ولا لا. بصوا هاتي من تحت السرير كنسي كويس. بصوا بقى، صلي على النبي كده يا حبايبي عليه الصلاه والسلام. احنا قلنا بقى يا حبايبي كده صلوا بينا على النبي. فاحنا قلنا ايه صحينا بقى النهارده كده من النوم، فقلنا نوريكم بقى ايه الروتين بتاعنا بتاع النهارده. كل ام كده تعلم بنتها عشان تعلم بنتها ايه الشطاره بقى والكنيس والتسييق. وتعلمها ايه النظافه، بس برضو تعلمها برضو التعليم. خلي برضو التعليم معاها، ما تسيبهاش برضو. شفتوا بقى هنا كده جنى كنست اهيت. احنا شايفين جنى بقى، بص كده بقى كده جنى كده خلصت كنيسه اهي. زي ما انتوا شايفين كده بقى. لو كنيس جنى بقى ايه عجبكم ابعتوا لها بقى لايك واشتراك في القناه ودعمونا عشان انا محتاجه دعمكم. عشان انا بقى مش هكبر الا بيكم. كنسي بقى من ورا الباب يا جنى، وكنسي بقى كويس عشان توريهم كنيسك. كده بقى ايه كده خلاص بقى كده ايه خلاص كده جنى كنست. دلوقتي مية هتنولها الميه عشان تسيق. كده بقى بصوا خلاص اهي. كده جنى كده بقى خلاص ايه جنى كده خلاص خلصت خلاص بقى. خليكم معايا بقى ايه مي بقى ايه تسيق. شفتوا بقى مي كده بقى جنى هتسيق اهي. ازيك يا حبايبي بقى، انا هنا جيت بقى هسيق، واختي بقى بتساعدني معاه. هي بتعمل حاجه وانا بعمل حاجه. شايف. هنا بقى الكراسي لها كراسي، شوفوا بقى كراسي حلوه ولا لا. متنسوش بقى اللايك والاشتراك وما تنسونيش. يعني بقى هنا بقى ايه شايفين جنى واقفه اهي. كده بقى جنى واقفه بقى مستنيه مي بقى تناولها الشرشوبه عشان تسيق. كده بقى جنى جابت الايه هتسيق قدامكم اهي. يلا بقى يا جنى سيقي كويس. خلي بالكم يا جماعه التسييق بالشرشوبه دي نعمه. الاول بقى كنا بنوطي بقى وكنا ظهرنا بيوجعنا وبنسيق بالحته كده وبنعمل بيها. اما دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين كده بقى طالعه اما طلع الشرشوبه. زي ما انتم شايفين بقى جنى بتسيق قدامكم بالشرشوبه اهي. يلا بقى ما تنسوهاش بقى. ابعتوا لها بقى لايك واشتراك وشوفوا بقى البت جنى شطوره ولا لا. يلا بقى جنى